ليه بتعمل حاجة مش راضي عنها؟ ازاي؟ افرض اني بدخن وخدت منك السيجارة. مجاملة؟ بالعكس، كنت هتحرجني لما احس انها اخر سيجارة، احس انك اتضايقت. لولو اسمك الحقيقي؟ لؤلؤة. وشالوا الهمزتين؟ انا بحب اسم لولو اكتر، كان المرحوم بابا بيناديني بيه. دلع، اكيد كنت بتحبيه قوي. طبعا، كمان الاسم بيفكرني بطفولتي. احلى وقت في عمر الانسان. بنكون لسه ما عرفناش البعبع الكبير. كلام الناس، بنعمل اللي احنا عايزينه وما تهمناش كلمه عيب. صحيح، بس دي مشكله تربيه. قولي، هي العصفوره الصغننه، الفراشه، الورده، دول ممكن يعملوا حاجه غلط؟ طفل زيهم بريء، عيب انه يتمتع بحياته.